والتر هاتش. تقدم 4 لصالح فريق الرياضي. تمريرة واسماعيل أحمد بيسجل بطريقة استعراضية نقطة 12 بتمريرة من مكرم.